يا صباح النور، يا صباح الفل والياسمين. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. لقيكم الفيديو تاعي كامل بخير. جيتكم فيديو جديد متنوع، منها روتين، منها وصفات جد جميلة وجد سهلة وتجي بنينة ما نحكي لكمش. وكالعادة ما زلنا مع التنظيمات وما زلنا مع الفريز وما زلنا ليش تدخل رمضان، بصح ما زلنا حنايا ننظمو ونفرزو. فيديو اليوم تاني فيه ديكور الكوزينة اللي درته لرمضان من أجل تعظيم شعائر الله ومن أجل التحفيز ومن أجل تشوفي كوزينتك باهية وزاهية وتتحفزي باه تنتجي أكثر فيها. بديت بالسحور كأي عائلة، سحور خفيف كما شفتوا. أنا الزوج ياكل يا flan يا يشرب حليب، هذا وش يحب ياكل مع حاجة حلوة. بصح أنا العكس تاعو، أنا نحب حاجة مالحة، ولا ناكل ياغورت مع des madeleines هكا، ولا كسرة، ولا يعني اللي يكون متواجد. بصح ماناش من النوع اللي نحبو ناكلو هذاك المسفوف والطياب non، ما نحبوش. من بعد توضيت، صليت وتوجهت للقرآن، بداية ختمة جديدة بإذن الله. قولوا لي وين وصلتوا نتوما يا البنات باه نحفزوا بعضنا. في كل فيديو راح نحط لكم انا وين وصلت، وقولوا لي نتوما وين وصلتوا. انا راني كسولة حاليا، يعني والله ما كسل، بصح راني الوقت chargé، مانيش كاع نقرا بزاف في القرآن. ربي يقدرني ويقدركم ان شاء الله نختموا مرة وزوج وثلاثة وحتى 10. اول حاجة بديت بها في الكوزينة نظمت هذوك المشتريات تاعي تاع الفيديو اللي فات، نظمت الماعن ونظمت هادو المنظمات جدد، فرغت الاخرين وحطيتهم يتغسلوا. voilà، وهذا الشكل النهائي. شوفوا ما شاء الله واش جاو منظمين هايلين هايلين. وهنايا هذاك l'étagère تاني بدلته، دوك تشوفوا من بعد الشكل النهائي تاعو. هادوك تاع les épices يا البنات، بالك ما حطيت لكمش الفيديو تاع المشتريات تاعو، راني نسيت. بربي ان شاء الله الفيديو الجاي راح نحطه لكم. هذه الجهة الاخرى حطيت فيها هذه تاع رمضان تاع les jours، حطيت فيها هذاك الفانوس الصغير و le poste اللي نعته لكم. دوك نبقطه لكم يا البنات تسمعوا الصوت وتسمعوا la qualité هايلة هايلة. نحيت هذيك القطاره تاع الماعن وحطيت هذاك ال torchon اللي شريت، وهذا الشكل النهائي تاع المطبخ تاعي. وش رايكم، عجبكم ولا ما عجبكمش؟ خليوا لي رايكم في التعليقات. Music. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله له سنة ولا نوم. قولوا لي واش رايكم يا البنات في هذاك ال poste، est-ce que عجبكم ولا لا لا؟ دركا حبوباتي نروحوا للوصفه تاع الجاري ولا شربه فريك، جاري فريك عندنا في قسنطينه. نحتاجوا الكرافس، بصله، ثوم، لحم، ملح وفلفل كحل، وطماطم مصبره. اول حاجة نبدا بها نحط اللحم تاعي، نحط الزيت واللحم والملح والفلفل الكحل يتقلاو لي مليح. le temps اللي يتقلاو لي فيه نرحي انا البصل والثوم والكرافس مع بعضاهم. تحبي ترحيهم، تحبي. ترابيهم كيما تحبي، يعني ترابي الثوم والبصله والكرافس تخليه هكاك، لكن الاختيار. انا نحب نرحيهم ونتهنى باه ما نبقاش نصفي من بعد، وتبقى كل واحد وطريقته. قلت لكم هنايا نحط الملح والفلفل الكحل، ما ندير حتى توابل اخرى، نخليهم يتقلاو شوية، ونزيد نحط لهم البصله والثوم والكرافس، ونحط مغرفه كبيرة تاع طماطم مصبره، طماطم تاع ال boîte voilà، ونخليهم يتقلاو مليح على نار دليله ولا متوسطه. voilà الشكل تاع التقليه تاعي كيفاه. نخليها تطلق معها بشوية وحركوا، وعندكم تلصق لكم، خاصة كي ديروا في البرمة تاع الفخار généralement تلصق يعني تحكم الحاجة ليه ليه. هنايا بعد ما مرقتها طاب لي اللحم تاعي، ماشي طاب خلاص، يعني اكثر من نصف طياب، وليت حطيت الفريك تاعي. انايا نحط عيني ميزاني يعني، ولا نكيل بهذاك الغوز اللي شفتوه. هنا بعد ما طاب لي الفريك نزيد نحط la viande hachée ونخليها تغلي مليح وتختار لي، وتعود الشوربة هايلة ولا الجاري تاعي يعود بنين يسخف. في الاخير نلوح ريشات كرافس تاني وشهيه طيبة. الوصفة الثانية تاع نهار اليوم هي العين. نكيل العين تاعي، نحطها ونحط لها الماء ونخليها تطلق هذيك الكحوله تاعها. نزيد نحط المشيمشه، نحط لها الماء ونخليها تطلق الكحوله تاعها. والكيله هذيك اللي كيلتها تاع العين نكيل قدها سكر وزيادة شوية، ونزيد نكيل قدها ماء وزيادة شوية، ونحط لها هذاك العود تاع القرفه ونخليها تغلي شوية. هي تهز الغليه وانا نحط المشيمشه تاعي، يعني نحيها من الماء، نصفيها من الماء ونحطها. كل شيء راهو قدامكم موضح في الفيديو. قلت لكم نسيت تاني كاينه حاجة، نحط لها الماء ورد قيمة زوج مغارف ولا ثلاثة حسب الرغبة. قلت لكم هي تهز الغليه وانا نحط لها المشيمشه تاعي، نصفيها من الماء ونحطها. كي تنصف الطياب نزيد نصفي العين ونحطها، وفي الاخير خلاص كي نشوفهم طابو نزيد لهم الشبح الصفراء ونخليها تغلي شوية وشهيه طيبة، لانه الشبح طيب ليه ليه. دركا ننتقل للكسره تاعي. هنايا بسست الدقيق، دقيق وزيت، وحطيت الملح والخميره وشوية من جلجلانيه، ونخلي ال pétrin تلملي بهاد الطريقة. نحط الماء بشوية من كل جهة، ولا كان لصقت لي نحط la spatule، نلم ب la spatule نخليها تسلم. كي تسلم وتخلص نخليها تعجن دقيقة واحدة، ما نزيدش فوق الدقيقة، sinon كي طيب لك تجي يابسة ما تجيش خلاص مليحة. voilà شوفوا هاي ال pétrin لمتها لي بلا ما حبستها. هنايا راني زربت الفيديو وخليتكم تشوفوا كلش على عينكم. دركا نطرحها يا البنات، قرصتها ونطرح فيها ونطيبها وشهيه طيبة. هذا هو السمك اللي نديرو تاع الكسرة الرخسيس تاعي. النار ديروها متوسطه وخليو الطاجين يسخن مليح، ومن بعد حطوا الكسرة تاعكم بالصحة والعافية. وهذه طاولة اول رمضان، وش رايكم؟ الجاري، العين تاعي والشباح، بورك والفخيت، وشهيه طيبة. شهيتكم في الجنة حبوباتي. قولوا لي نتوما واش درتوا اول رمضان. كما تعرفوني يا البنات انايا نخدم ونغسل الماعن اللي نخدم بهم. في الاخير بقات لي غير الزغبه تاع الماعن اللي فطرنا فيهم، والزغبه تاع الماعن اللي قعدت لي فيهم الماكلة، وهذاك وين فرغتها برك. فنصيحتي ليك دائما وابدا، اخدمي ولمي واش خدمتي واغسلي فاش خدمتي باش تبقى لك الدنيا نظيفة وملمومه. كنت تشوفوا العاصفة اللي كانت فيها الكوزينة قبل الفطور تكذبوا، لكن هذيك هي الكوزينة اللي نطويتها واللي لميتها الصباح واللي لميت قبل الفطور، تكذبوا. انا نخدم الفوق وامير يخربش لتحت ويجبد في الحوايج من تحت. وش راكم دايرين مع الولاد في هاد رمضان؟ هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنسونيش باللايك والاشتراك وتفعيل جرس الاشعارات باش يوصلكم كل جديد. صحة رمضانكم وصحة سحوركم وصحة فطوركم وقت ما تشوفوا هاد الفيديو. سلام.